أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوسرا کلمہ شہادت بسم اللہ الرحمن الرحیم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. تیسرا کلمہ تنزیل سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چوتھا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. انزل كلمة استغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أبدا أو خطأ سرا وعلانية وأتوب إليه من ذنب الذي أعلم ومن ذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. چھٹا کلمہ رد کفر اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم به. اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم به واستغفرک لما لا اعلم به. تبت عنه واتبعت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة